Action! C'est parti! Coucou tout le monde, Inch'Allah راكم ملاح. Alors اليوم راني مع زهرة. أنا في الدريسينغ كلوب et راح ندير لكم une vidéo اللي هي Qui de nous deux? voilà donc Emma Fina, c'est-à-dire درنا لكم une petite story في انستغرام وين قلنا لكم posez لنا des questions وراح نقراو les questions ونواجبوكم. Voilà, donc on va commencer tout de suite. راح نبداو بلي questions و la première question واش تقول؟ Qui de nous deux est la plus méchante? Bon, ça dépend des jours, Mendek. Mais contre toi. Non, on n'est pas méchants toutes les deux. Mais à part les deux naoulina, avec حاجة واحدة أخرى. Mais هكا genre je vois pas là je suis méchante. Moi non plus je sais pas. Sauf qu'il m'a fait louche ندير très tranquille. انت ما كتقلق شي méchante. شكون فيكم تضحك بزاف؟ شوفوا أنا وياها في الضحك ما كاش شكون يسبقنا. نو مي هادي الضحكه تاعها تسمعوها من المريخ جاب لي ربي دونك سورتو عندنا واحد الحيط باسكو ان فيت لي دو ماغازان تاعنا متلاصقين عندنا واحد الحيط يسمع كاتاستروف مي نضحكوا فيه زوج. انا en silence. Alors, qui de vous deux fait semblant d'être heureuse quand elle ne l'est pas? أنا باينة على وجهي quand je suis pas bien. سورتو البارح. بيبولير. شغل تجي نهار زابطة فيه وجهها وين ما تهدرش وما ماكييش باينة ديجا quand je suis pas bien je me maquille pas. وغدوة من داك تجي نورمال جوغ ما فهمتش هي والأحوال الجوية تا واحد دونك سا ديبون. بصح هاد الطفلة quand elle a une émotion, tu peux pas capter c'est quoi son émotion parce que me paniqueش me تنخلعش on a essayé de lui faire peur non elle s'énerve pas donc concrètement ما عنديش كاع بروبليم انا. voilà donc du coup شوفي ديك الحاجه صارت قدامي تماك بالك شويه بان واحد الحكايات لازم ندير لكم فيديو سبيشال تاع الحكايات اللي صراو لنا هنايا. لازم سي غراف لازم. بريف شكون فيكم تاكل بزاف او اكيليبر هاد العفسه؟ لا انتي صافا في زوج. نو انا نعرف وقتاش نحبس كي نعرف بلي قرعتها شغل البارح اليوم متكالمه. انا ناكل كل دقيقه صحتها اخرتها موت de toute façon. Qui de vous deux est la plus jalouse? Jalouse de quoi بصح؟ Je suis pas jalouse en général sauf dans certaines situations زوجيات ce qui est tout à fait normal. C'est normal هذه حاجه تبينين مي جو هكا جو نغير على فيليش نو. شكون فيكم تشكي بزاف؟ On est trop occupé à rigoler باش نشكيو يتسمى ما عندناش شكاوات جو ما عنديش على واش نشكي. الحمد لله يا ربي. ما عنديش الحمد لله الحمد لله ما عنديش على واش نشكي. الكبيره فلاج انا وي بلاطو بيت العام الجاي وي فوالا هم يحرشوا بيا من العام اللي فات باسكو قريب بلاطو بيت. Qui de vous deux dépense le plus? عبالك واش شريت؟ عبالك واش شريت؟ عبالك واش لقيت؟ Non. Tu as un commentaire à faire? Non. Non? J'ai raison alors. Alors, la plus maniaque. Bon, moi je suis hyper maniaque, mais في الدار. Mais Manal Taniak. وي ماشي مانياك تاع هادي تاع هكا جوغ حاجه تلقى الحال وتسيقي ديريكت تو لي جور. ماشي هذيك مانياك تاع جوغ نعيف كلش ما نحمل والو بس كاين دي بيرسون اللي هكا انا سيكوزي ما نحملش. نو مانيش نهضر على نبقى كاين عباد ما يحملوش ما بيتو شي حاجه ولا جو سي با انايا فوالا دونك انا نو جوغ نورمال نبقى وي باينه مي جوغ ماشي مانياك تاع ما كاينش شكون ما يحبش نبقى كون ميم. سي نورمال. Alors, qui de vous deux rit le plus pour n'importe quoi? انتي هادي. فوالا مثلا نضحك باسكو علاش علاش ما نضحكش. ضلي هاد لا كيسيون نورمالمون لازم نبوزيو علاه ما نضحكوش. تضحك يا ودي
الازمه الجزائريه نضحك يا خويا. عندك الحق ضحك. ايه عمري. نديرك عمري. ايه عمري. Ça c'est le délire de cette semaine. Je sais pas si vous avez vu une certaine vidéo d'un monsieur très ديرك مرتي ومرت عمي. sponsorisé par Tapidor. Alors, qui de vous deux est la plus mature? Ah non, je suis la voix de la sagesse. Oui. Avec Patriote. Non, on est toutes les deux très matures. Moi, ce serait grave que je sois pas mature à mon âge. Exactement. عيب عيب. Qui de vous deux parle tout le temps? خاطينا سينا هضروا بصح ما يدكش شغل تلقاينا ديكونيكتي على التليفون ما تهضروش كاع. دي فوا نكونوا قاعدين كيف كل واحد شاد التليفون. ما عندناش تيفو هذيك تاع الحيوه كوم سيغتين بيرسون. مي بون نهضروا في اللازم ماشي في اللازم نقصروا ماشي نهضروا باش نهضروا بالفايده هاي تسمى. Alors, qui de vous deux a trop d'amis? Ni l'une ni l'autre. حبيبات يتحسبوا كيف يتحسبوا. Et tu verras avec le temps ça diminue encore plus. Ouais. Qui de vous deux mange équilibré? هذه كيستيون من كم بصح شفتونا. زعما تحب دير ريجيم واش ما في يجيب لك؟ ذاكي يجيب لها وشنو هذاك؟ ما تشربيه؟ شنو اسموت؟ تاع واش؟ تاع الخضره تاع الفوكون دافون و Mais c'est équilibré, mais c'est pas... Mais c'est bon. بصح قالت لك équilibré. Bon, c'est moins mal. Hein. Qui de nous deux économise le plus? شكون هذا ايكونومي تعرفيه انت؟ لا جامي ما تلاقيت بها انا. يداوي يسمع فينا معرفة خير. Exactement. Qui dort le plus? ما عنديش تيفو تاع. كنت نرقد بزاف. انا نوض. نوض بصح شوف نوض من الفراش نروح للكنابي ندير فيلم وما نوضش. Ça compte pas. القاعد اسمها كي مكسله كيف اسمها ما تبوجيش. لا انا من داك اللي نخدم. Qui sait cuisiner? طيب الحمد لله يا ربي. اوبليجي طيب. Qui de nous deux n'y a بزاف? Aucune de nous تبع ربي. كنت نية مازالني نية بصح مش هذيك النية تاع خلاص كيما كانت تاع بهلولة. فوالا اكزاكتومون كنت بهلولة بزاف دوكا خلاص. طوزوطو. اكزاكتومون عندنا لي روشوت في زوج مي صعيب لازم. شكون فيكم حشامة بزاف؟ انا والعشمة صافي دو. اي موا صافي 3. ما عنديش كاع بون نحشم. علاش نحشم؟ انا سي نحشم في واحد لي سيتواسيون. نحشم كي يصراو لي جوغ عفايس نطيح قدام الناس ولا دي فوا نغلط في كلمه هكا قدام الناس. هذيك نورمال هذيك ما فيهاش حاجه. لا اللي ما نعرفهمش شغل ديكالتو ولا ماشينو. تعرفوا لا مارك ماشينو نتوما؟ هذه ماشي حنا. ضحكه خليهم يسمعوا. ديري لنا ديديكاس بالقبيليه. الزفلان. ايوا قالك نخاف جو ريبون. بابين انا جايينكم بعد. Qui de vous deux achète plus d'articles vestimentaires? هي. ما منتي واش. لا انا عندي نو انا عندي الفيس نتاع السيكان وصبابط. وانا سورتو لي باسكيت. وانا نو ديال الفيس تاع كلش. ملي حليت قدامها دراهمي راحوا غير عندها في السيكان. نو مي الفيس تاع قالت لك فيستيمونتير. نتيا وي واش شريتي نهار الجمعه؟ درت لي سولد. دايوغ لي سولد تاع 100,000. دايوغ ندير لكم فيديو تاع لي زاشا تاع لي سولد. والله دوزيام قالتها شكون شابه؟ حنا ما نحشموش. سيريو؟ ما نحشموش. شكون فيكم شابه زعما؟ سيريو؟ لا توا بيل مون فياي. Et la plus ouverte avec tout le monde. كي تكونوا خدامين جوغ في هاد لي كوميرسون لازم تكونوا لازم تكونوا هكا. كواك بيديك شغل نحب نلقى راسي avec certaines personnes mais c'est pas. ماشي ما تقدريش جوغ. Tu peux pas quand on est commerçant on est obligé d'être ouvert
et sociable et tout. Des fois نكون نقصروا معاهم الاخر من بعد شو بلي سيدي في كومونتير كنت نمشي نفا وكذا. سيريو؟ شكون فيكم اللي راسها يابس؟ هايليك ماشي يابس بيطون شوفوا فوالا تا في كابا سي طب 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 شغل ما نحبش واحد يغالبني. وي ما نحبش واحد يقول لي واش لازم ندير باسكو يقول لي هكا انا نديرها هكا. هذا الحاجات اللي ما نحبهمش. شكون فيكم الفواياج بوكو؟ هادي هاد العام برك. هاد العام انا كل عام هي جوغ في العام شحال باسكو جو ترافاي. هي باسكو تطلع دير البيرسونيل شوبينغ فوالا مي سينو عندها عراس بزاف. هادي راح تموت على العراس. سي با على العراس تموت على ماشي نموت على العراس ماما مو باش تروح معها على العراس سي با نموت على العراس. لا لا تحبي العراس. انا ماما شغل تقول لي اي معايا ما نروحش بصح شوفي العراس كي يكون في لترونجي تعتبر فاكونس مليحه ما تروحش فيها. لا المهم هنا تروحي. وين كنتي نهار الجمعه؟ Non, c'était une copine, c'est pas la même chose. Sinon, خاطري العراس. Quand je vais au mariage, c'est باش نخطب mes amis généralement et tout. Donc s'il y a quelqu'un qui est intéressé, j'ai beaucoup d'amis à marier. شكون فيكم اللي كندير ماكياج بتخبيه كي كانت صغيره؟ جو بونس كو كامل درناها هذه. لا انا تفكرتها بصح. Quand j'étais plus jeune, il y avait واحد الشوفور الله يرحمه كان يديني ليكول اي بيان سور جافي 15 ans ماما ما تخلينيش نماكيي وكلش دونك كنت ندير كريون بالك وروج على فيت في دار لا فواتور حتى النهار اللي راح بيعني وكليت طريحه وي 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 كليت طريحه انا بليس الفيرني كنت نديرو ولا كنت ندير الكحل وكان يهبط لي حتى الكحل هذاك بودر تقول تباني كزانه وكنت ندير هاد السيرامو تاع لي باندانا روج هكذا لي باندانا كنت نديرهم هكذا وهكذا كزانه 200%. لي زيرور دو جونيس. كي دو فو دو اي لا بلو شيونت؟ هادي شحال صامته ما تطلقش. لا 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 بلو شيونت حنان كي لا بلو شيونت؟ Bon, mon salaire. J'ai pas envie de perdre mon salaire. لا غير ولا غير ما نحوزك. Maintenant, elle n'est pas chiante, la vérité. Moi je suis chiante. Toi aussi, t'es pas chiante, والله vous n'êtes لا لا قوليها نو خافي الصالير تاعك تعطيهولي. لا جو جور منال من داك صامته كي ديسيدي شغل اليوم انا رايحين لهذيك البلاصه ولا اليوم هي حابه تاكل هذيك العفسه هذيك العفسه اللي تاكليها هذيك ولكن تقول لك ارواحي سي ارواحي دوك هادي شو تخرجك من حنا نصماتش. الو وين راكي؟ الو ماكيش جايه؟ عقداش تلحقي؟ وين لحقتي؟ هذه سماطه ولا ماشي سماطه؟ ريبوندي في لي كومونتير اسكو سماطه كاين منها ولا ماكاينش منها؟ راك شاهد صامته ولا ماشي صامته؟ ياه راك خايف طلق نتايا. شكون فيكم فنيانه؟ انا هادي نقولها لكم فنيانه جوغ تاع شو فاهمك فنيانه تجيك ثقيله على العفايس يكون عيانه. دوكا غير قلتها لكم فشلت. الو شكون فيكم تحب الماكياج بزاف؟ اسكو سي فريمون اون كيستيون ا بوزي؟ في زوج لا انت اكثر من دو لوان ماشي انا باسكو خدمتي. وي خدمتك موا جادور لو ماكياج مي شغل نو جو با تحب جو بو فيفر سون. انت تحبي الماكياج؟ نو انا نحب الماكياج مي عندي هذيك الدوده تاع الماركتينغ غير نشوف حاجه جديده خرجت لازم نمشي لابسه وانت ثاني على كل حال. شكون ضربت الطفل ديجا؟ انا زوج على ضربه. Moi j'ai tapé une fille au lycée, c'était violent. T'as violent convocation تاع لي انا بارون زوج ولاد. لا هادي نقول لكم عفساكم تشوفوها هكا ما كلش بصح كي تنوض تضارب وقريب تانيك واحد هنا مي لا غالب جونغ مكتبش كانت صح ما كتبش ربي عملك جا واحد الزهر ما عندي واحد الزهر هذاك البنادم كون يعطيني زهر هذاك عمرك شنو يشرب بين الله غالب سلك. شوفي هادي je crois qu'on a déjà la réponse. تعيط كي تكون تهضر. شنو؟ هاي ليك
هادي يا تاع ايه نهار اللي جيت نضرب واحد البنادم فوالا وهي مخبيه مورا الباب Mais vous avez vu ce chèque-là ou pas مي لا غير ما قدرتش نضرب Qui de vous deux pleure le plus انا بكايه هادي جا ما شفتها تبكي لا سي واش قليل خطره باقي انت ما عندكش مشاعر فهاد خطبه هادي بسيكوبات تاع الصح انا با دو ان فيت انا شغل ما نبكيش على شغل كي بنادم يعيط عليا ولا مي نبكي في عفايس صغار تاع جاح سي سا البروبليم جون هكا نداوس ولا ما نبكيش بصح واحد كيقول لي جون كلمه هكا ولا تغيبني تماش. عمري تغيبني عمري تحكم Avoue que Kid of Titanic. Avoue. Ah si, moi je voilà, moi je pleure quand il y a des films de merde. دي فيلم وي Des films oui. مي ميكيات كيغيدوني شكون غادو اكس كي مات مي هكا شغل تاع سي نبكي نبكي سي سي انا بكايه نبكي ما انا ما عندي حتى نبكي بصح في واحد العفايس ما عندهم حتى معنى انا نبكي كون جاكومول ترو كي تصرا هادي تاع العيا. وشغل تاع العيا تاع نطرطق سي لا فان دو موند. Qui de vous deux est la plus capricieuse هايليك اديني دوك نروح نشوف دوك نروح ناكل هادي دوك نروح هاديك البلاصه دوك نروح نشري هادي دوك ça s'appelle des Caprice. voilà كابريس والله كابريس عمري شنو لها كابريس؟ عمري شكون فيكم صارت الاخرى شكون فتحنا على بالكم كيفاش سيتي ان كود فودغ امريكان تعرفنا شغل احكي لهم الحكايه من الديبي T'es venu acheter un sac. C'était ça, c'était ton premier sac chez moi. T'es venu acheter un sac. C'était il y a un moment quand même. Michael Kors. Je sais plus ce que لا c'était encore. شريت انقاس Un guest, elle est venue acheter un sac chez moi. قعدنا نقصرو. ومن بعد j'avais un truc à faire. Je voulais acheter du maquillage. قلنا نروحو كيف لا كيف. ومن بعد رحنا درنا لو تروك هذاك تاع عند نضرة. عند نظرة Exactement. Tu m'avais proposé de venir avec toi. فوالا ومن بعد من تما ومن بعد كل يوم. ومن بعد هذاك الوقت لا بروميير سيمين شاك سيكوند انا وياها ميساج ومن بعد كي درنا كونيسونس وخلاص عيت منها ما بغيناش نتهضروا بزاف في التليفون نشوفها كل يوم فوالا ومن بعد حليتها من قدام قلت لكم النادى غيورة. فينالمون هي الغيورة هي اللي حدت قدامي. لا بلو نيرفوز انا. هادي بابا اش بيكم تخزروا فيا الخلوة تضحكوا انا شي نيرفوز. وي Super. مي سي دو بون نيرفيزم وي في بلاصتو صح. في بلاصتو في الخدمة. شكون فيكم الكذابه والله ما تحشم Moi من داك عندي واحد لي mensonges mais c'est des mensonges comment tu dis white lies en français بالعربية. Des mensonges Blanc. blancs. Genre Tu vois innocent. donc les mensonges pour pas vexer quelqu'un ou pour pas blesser quelqu'un ou la sur la عفسة نسيتها. C'est les mensonges تاع tous les jours. Par exemple, comme maintenant. Yeah. C'est moi qui ai posé la question. شكون فيكم تحب القطط بزاف هادي انا الرجيك. تحبهم والقطة تاعها صامتة. Elle m'a massacré mon fauteuil parce que G elle met ses ongles. الو شكون فيكم هاد لا كيستيون والله غير كنت نستنى فيها والله ما تحشموا قالت لنا شكون فيكم حزاقه وتحزق وتكوف روحها Dis la vérité. جابوا Dis la vérité. تو طون شاك سو Parce qu'elle a un problème digestif. Donc ما تخرج بزاف بصح شوفوا تحزك وما دير لك هكذا باش تشمي الريحه باش كنتي باكي على الكوتي. قالت لك شكون لا بلو بورديليك فريمون انا شي تري ما نحملش حاجه ما تكونش بلاصتها دونك اوتوماتيكمون نروح نخمل اوتو ديريكتومون نخملها. انا خبيتي خربه
خربة بيدي نهار كامل وانا نسقب بصح حاجه ما تبان في بلاصتها Parce que t'as trop d'affaires. حاجه ما تبان في بلاصتها شكون اللي الغون في لا نوي ما نقدروش نعرفو انا كي نكون مريضه سي كي نكون مريضه سي انا نحيت لي زاميدال لي فيجيتاسيون دونك دوكو جو ronfle plus. Mais avant je انا ronflais. كي نكون مريضه ونكون عيانه نشخر شكون فيكم تحكي بزاف في التليفون انا نكره هادي ناكل ويا في التليفون نهار كامل ويا في التليفون n'importe quoi. C'est que c'est important. Mais c'est pas des هذا في التليفون نهضر في التليفون mais c'est pas que نكره نهضر في التليفون. ما نحبش نجوز plus de 3-4 minutes au téléphone. Mais sauf qu'on m'appelle souvent. Mais حاجه خدمه tu vois. Mais هذيك تاع نقصر في التليفون ساعه انا كاش واحد مانيش في حياتي. نو جو بونس كملنا كامل لي كيسيون باسكو اشاك فوا لي كيسيون يتعاودوا عندكم بروبليم على الماكله apparemment والماكياج. الماكياج هذه لي كيسيون اللي جاونا بزاف دونك فوالا بور لا فيديو لي في ان شاء الله تكون عجبتكم اذا حبيتوا بلوس دو فيديو قولوا لنا Surtout avec moi. فوالا Voilà. دونك بيان سور واش قلت لهم انا بلوس دو فيديو باينه معاك انا اشاك فوا ندير لي فيديو لازم شغل il faut que tu aies le dernier mot en fait, c'est pas possible. Donc voilà, je vous fais plein de bisous et je vous dis à la prochaine. Ciao. Bye.